بالحب تستقبلكم مدينة صور التي ترحب بزائريها عند كورنيشها البحري، وعلى بعد أمتار قليلة تصل إلى الميناء، حيث جمعت المطاعم والمقاهي الزائرين والسياح، وفي انتظارهم صيادون جهزوا مراكبهم استعدادا للموسم والنزهات البحرية التي باتت مصدر رزقهم بعدما فرضت المدينة نفسها كوجهة سياحية رئيسية. لما صارت الظروف ارتأينا أنه غير مصلحتي من صياد لرحلات بحرية، نزهة بحرية. عندنا مدينة صور الأثرية اللي هي تحت المي، بنفرجيهم عليها بنعرفهم عليها. عندنا الأثرات من جهة الجنوب ومن جهة الشمال. على بلدي لتشوف كيف السياحة البحرية هي الرافعة الاقتصادية لصور، خصوصا مع توقع دخول أكثر من 600 ألف سائح هذا الموسم. الشاطئ الكبير هو هيديك الجهة على جهة المحمية صور. هنيك عندنا 49 خيمة بيركبوا كل سنة. هنيك عندنا موقف كتير كبير، هذا الموقف هو اللي عوم البلدية بآخر صيفية الماضية. بنتأمل يعني نحن من 600 ل 700 ألف زائر يجي يزور مدينة صور. أصبح هذا الشاطئ الرملي من الأشهر في لبنان مع نجاحه كل عام باستقطاب الزائرين من مختلف المدن والمناطق، الأمر الذي أعطاه طابعا من الانفتاح والحرية، إلا أنه ليس الشاطئ الوحيد المقصود في المدينة، ولكل مكان أجوائه الخاصة. في بحر صور موجود للكل، مرحب بالكل. فينا مثلا ناخذ هيدول نروح على البحر، فينا نلعب football، تنس. بنحسه انظف شط هو شط صور. انا رايحة على ميامي، رايحة على فلوريدا، يعني على كانكون. صدقا من اجمل البحور هو بحر صور وانظفهم. انه اصحابي عندهم اوتيلات هون كلهم full، يعني كثير في عالم، حتى في على ال waiting list. في المباركة بقعة أخرى وغير جو، وهذا المشهد يختصر يوما مثاليا في صور. أما في الحارة القديمة فمجموعة سياحية تقصد المدينة من أبعد البلاد عنا. Full of color and it's really beautiful city. أهل المدينة يؤمنون بدورهم الاجتماعي لاستقطاب مزيد من الزائرين، ومبادرة فردية منذ 15 عاما ساهمت في إلقاء الضوء على النشاطات والأماكن. انه صور مش بس بحر، صور فيها كتير شغلات مميزة وحلوه. انه الحركة السياحية كلها بتودي لاقتصاد كتير قوي بهيدي المدينة، معروفة بتاريخها مدينة صور، معروفة باللقمه الطيبة. صور كمان مدينة فيها party كتير اساسي بالسهر. مدينة واحدة اسمها صور بخيارات لا تنتهي، لتبقى عروسة البحار ملاذا لطيفا لمن يرغب في قضاء أوقات طيبة. نسمع كثيرا عن العيش المشترك، إلا أننا لا نراه في كثير من المدن اللبنانية، إلا أن في صور المشهد مختلف. فالمدينة تستقبل اللبنانيين وغير اللبنانيين من جميع الخلفيات والمعتقدات وال lifestyle. رنين إدريس، MTV.